بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الملك القدوس السلام هو الله الذي لا إله إلا
لا أحسنت يا شيخ أحسنت. الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله